بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنتعلم مع بعض ازاي نتعامل مع الالتراسونيك سنسور، واللي بيخليني اقيس المسافة لأقرب اوبجكت ليا من السيستم بتاعي. ده السنسور، وشايفين هو قايس المسافة للسيت اب اللي قريب منه، اللي هو على بعد حوالي 19 سنتي. لما اقرب ايدي خالص من السنسور 2 سنتي، وابدأ ابعد تدريجيا 4 8 11 وما الى ذلك. عندنا الانفرا ساوند، وهي اي ساوند اقل من 20 هرتز، ودي الانسان مش بيسمعها، ممكن تسمع في حيوان زي الفيل. الانسان بيسمع في فريكونسيز ما بين متوسط 20 هرتز لحد 20 كيلو هرتز. الساوند ويفز اللي اعلى من 20 كيلو هرتز بتسمى الترا ساوند، ودي بتمتد لحد فريكونسيز اكبر من 200 ميجا هرتز، ودي مستخدمه عند الوطويط عشان تحدد عشان تعرف تتعامل مع الاوبجكتس اللي قدامها، زي ان هي مثلا تصطاد الحيوانات اللي بتاكلها او ما الى ذلك. بتبعت الويفز دي من جسمها، بترجع تستقبلها تاني، فتعرف المسافه بينها وبين الفرائس بتاعتها او اي اوبجكتس بتتعامل معاها. هنستخدمها احنا في الامبيدد في مجموعه من الابلكيشنز. يا اما مثلا نحدد المسافه زي الوطواط، الاوبجكت اللي اقرب اوبجكت في السيستم عندنا. بيبقى عندي تو بيرز، ترانسميتر او سندر وريسيفر. السندر بيبعت ويفز التراسونيك تخبط في الاوبجكت وترتد تاني في توقيت محدد عن طريق معادله محدده مع قياس التايم اللي راحت فيه الويفز ورجعت تاني، وهطلع ريفليكشن. بقدر اطلع الديستنس. في استخدامات تانية اللي هي السينوجرافي، وهي ان انا اعمل ايميجينج للطفل داخل الرحم قبل الولاده. بيبقى بيظهر بمنظر زي ده كده. وممكن انا اعمل ديتكشن للشروخ اللي موجوده في عمق الاجسام الغير مرئيه بالنسبه لي، وبتطلع لي وتظهر لي في جهاز معين. هنستخدم سنسور اسمه HCSR04. بيبقى على تشيب زي اللي عندنا دي، عليه كريستال، وفي الظهر عليه بعض الشيبس. وعندنا بيرز بتاعت الترانسميتر والريسيفر. الترانسميتر مكتوب تحتيه تي، والريسيفر مكتوب عليه ار. وعندنا 4 سيجنالز نتعامل معاها، في سي وجراوند عشان باورنج للموديول 5 فولت. والتريجر ده اللي بحط عليه هاي عشان يخلي الترانسميتر يبدأ يطلع الويفز. والايكو هو اللي بستقبل منه، اللي ببدأ ان انا اعمل بولينج عليه او انتربت عشان احس ان الريسيفر استقبل حاجه. ده تايمنج دياجرام بيشرح ازاي بنحسب الديستانس على الالتراسونيك سنسور. بنخلي التريجر سيجنال تبقى هاي لمده 10 مايكرو سكند، ودي شكل الويفز اللي طالع عندي من الترانسميتر. بيجي لي على الايكو بعد ما تمر بسيجنال كونديشننج سيركت اللي على السنسور. يبقى عندي هاي على الايكو لمده زمنيه محدده، فيها علاقه ما بين التايم اللي حصل فيه هاي للايكو وبين الديستانس في معادله هنشوفها مع بعض جوه الكود. في الاكليبس هنعمل بروجكت هنسميه التراسونيك سنسور. هيبقى عندنا المين سيرفيس لاير فيها الستاندرد تايبس، والامكال في تايمرز والدي اي او، والهال هيبقى فيه LCD والتراسونيك CUH. في المين بتاعنا هنعمل انكلود لليوتيل ديلي عشان نستخدم الديلي مايكرو سكند، والLCD.H والستاندرد تايبس والالتراسونيك. هنعرف تو فاريبلز في المين، الديستانس والبريفيوس ديستانس. هنعمل انيشاليزيشن للLCD والالتراسونيك. وفي السوبر لوب بتاعتنا هنقرا الديستانس الجاي من الالتراسونيك سنسور، وببساطه بعد كده هعرض النيو فاليو، ولكن هنحط البريفيوس ديستانس اللي بنقيسها في اخر كل سوبر لوب في كونديشن عندي يتاكد ان البريفيوس ديستانس مش بتساوي اخر ديستانس، عشان ابدا اعمل كليرنج وبرينتنج للديستانس الجديده، عشان ميبقاش عندي فليكرنج عالي والحق اشوف الفاليوز. في الالتراسونيك دوت سي هنعمل انكلود لليوتيل ديلي عشان نستخدم ديلي مايكرو سكند، والالتراسونيك دوت اتش والتايمر دوت اتش والدي اي او دوت اتش.
نعرف السي بي يو فريكونسي اللي هي 8 ميجا، والبورت بتاعت التريجر بين اللي هي بي، والبين نفسه هيبقى 0، والبورت بتاعت الدي والبورت بتاعت الايكو هتبقى الدي، والبين رقم 3. وهنعرف مايكرو ايكو اللي هو عبارة عن شيكنج للفاليو بتاعت الايكو بين بزيرو ولا بواحد بالشكل الموضح ده. وهيبقى عندنا بورت دي البين 7 فيها بتاعت الليد بتوضح لنا الاستقبال حصل ولا لأ، كنوع من التستنج الفيجوال يعني. هنعمل حسبة للتايم بتاع كلوك سايكل الواحدة بالمايكرو سكند، وهو عبارة عن البري سكيلر بتاعنا اللي في التايمر اللي هو حاليا معرف ب 1024. هنقسمه على الفريكونسي وهنقسم كل ده على 1 ميجا عشان نحول مايكرو سكند. البري سكيلر ده بيقسم لنا الفريكونسي على فاليو، بما اننا عايزين نحسب التايم فهنقلب المعادله، فيبقى البري سكيلر مقسوم على الفريكونسي، وعشان نحول مايكرو سكند قسمنا على الواحد ميجا. هنعمل variable للنمبر اوف تيكس وهيبقى initially بزيرو، والتايم بتاع البالس بتاعت التريجر بالمايكرو سكند هنخليها initially بزيرو، والديستنس اللي هتطلع عندنا اللي هنحسبها عن طريق البالس تايم تبقى initially بزيرو برضو. هيبقى عندنا تو فانكشنز. اول فانكشن ultrasonic انت بعمل جواه initialization للتايمر اللي هيبقى عندنا رقم 2 جوه في الانيشالي، هيبقى تايمر رقم 2 هو المستخدم معانا. وهنعمل initialization للبينز بتاعتنا اللي هي التريجر والايكو. هيبقى طبعا التريجر اوتبوت وهنحدد البورت والبين، وهيبقى الايكو انبوت وهنحدد البورت والبين. وطبعا ما ننساش البين بتاعت الليد. بعد كده هنعمل getting للديستنس عن طريق البولينج. اول حاجه بنعمل setting للتريجر بين لمده 10 مايكرو سكند، هنعملها setting. بعد كده ديلي 10 مايكرو سكند، فضمنا ان هي عندنا 10 مايكرو سكند هاي. بعد كده بعمل كلير مباشره بعد الديلي. بعدين ابدا اعمل بولينج على الايكو بين بوايل لوب طول ما هي بصفر. انا منتظر اول ما تجيلي هاي يعني بدأت تردلي الويفز تاني، ابدأ اخش في if condition ان هو بهاي، وابدأ اعمل زيروينج التايمر 2 بتاعنا، واخلي الانتربت فلاج اللي هو بتاع الاوفر فلو للتايمر 2 اعمل له كليرنج، بحيث ان انا ابقى متأكد ان انا هعمل كاونتنج من الصفر خالص في تايمر 2. وابدأ اخلي الليد بتاعتي تنور، وابدأ انتظر على الايكو يحصل له فولينج يرجع زيرو تاني يعني. ولما يحصل له فولينج اخزن الرقم بتاع التكس، يعني عدد الكاونتس او العدات اللي جات لي في الكاونتر بتاعي اللي هو 2 اللي هو تايمر 2 يعني، وابدأ اخزنه في نمبر اوف تكس. وطبعا اعمل كليرنج للكاونتر فلاج، واعمل كليرنج للليد، وابدا احسب التايم بتاع الايكو بالس، وهو عباره عن التايم بتاع السايكل الواحده مضروب في عدد الكاونتس بتاعت التايمر او الكاونتر، وبمعادله بتاعت السنسور اللي هو الديستنس بتبقى عباره عن التايم بتاع البالس بتاعت الايكو مقسوم على 58 يرجعها لي بالسنتيمتر. واعمل في اخر الفانكشن كليرنج للفلاج بتاع الكاونتر، بعدين برجع الديستنس بتاعتي ان سنتيمتر. سريعا كده الاتش فايل جواه الستاندرد تايبس، جواه الهيدرز بتاعه الفانكشنز اللي عندي اللي هي الانت والجيت ديستنس. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا سبسكرايبنج على الشانل وشيرنج للفيديو. ولو عندكم اي اسئله متنسوش تسيبوها في التعليقات. وشكرا لحسن استماعكم، والى اللقاء في فيديو اخر.